بونجور ا توس قناة الفا تي بي فرونسي ترحب بكم من جديد. طبعا الا كنتو ناس اول مرة كتشوفوا هاد لا فيديو هذا ما فيها باس تابوناو باش يوصلكم الجديد ديالنا، وإلا كنتو من الاوفياء ديال قناتنا مرحبا بكم مرة اخرى وشكرا على المشاهدة ديالكم لجميع فيديوهات ديال قناة الفا تي بي فرونسي. طبعا اليوم غادي نخدمو لو تكست ديال لا باج 14. Donc, toujours livre parcours, troisième année du cycle secondaire collégial. Donc, on va commencer par la lettre Hadi, donc lettre 1. Demande d'autorisation d'utiliser les locaux du collège. طبعا بعد ما يعني انجزنا داك لو بروجي ديالنا، دونك هاد لا بارتي هادي كيف تنقولوا تتم لا بارتي الاولى ديال نيغوسيي لو بروجي. دونك انجزنا لو بروجي، خصنا دابا نريديجيو دي دوموند دوتوريزاسيون للمدير ديال المؤسسه باش يسمح لينا اننا ننجزو ونكملو العمل ديالنا ونعرضو لو بروجي ديالنا. دونك اول حاجه دونك عندنا لتر 1 رساله رقم 1 دوموند دوتوريزاسيون ديتيليزي لي لوكو دو كوليج. لي لوكو يعني المقرات او الاماكن، مثلا لي سال او الساحه او اي مكان عنده علاقه بالكوليج. Fès le 22 septembre 2017. يعني Fès هي المدينة، c'est le lieu. Le 22 septembre 2017 c'est la date. Donc la date, le lieu et la date ديال l'écriture ديال هاد la lettre هادي. طبعا ملي كنقولوا demande d'autorisation كنقصدوا une lettre officielle, une lettre formelle, une lettre conventionnelle, une lettre professionnelle, une lettre administrative aussi. Donc le يعني اللي كتب وغادي يرسل هذه الرساله هذه سي دونك اشرف ناصيري، كيسكن في 33 دونك 33 رو كرامه 30000 فاس، دونك توجور في لا فيل دو فاس. دونك لو لا بواط ميل ديالو دونك سي ashraf.nasere@gmail.com. دونك لمن غادي يرسل هذه الرساله دونك هنا هاد لا بارتي هذه كتسمى لي كوردوني ديال l'expéditeur. Donc c'est la personne qui va écrire et envoyer la lettre هادي. Donc c'est l'émetteur aussi. بالنسبة للناس اللي مازال عندهم لبس في لا فورم et le fond ديال comment rédiger une lettre professionnelle ولا officielle، donc كاين عندنا فيديوهات يعني في قناة الفا تي بي فرونسي. طبعا فيديو كيشرح لنا الدرس يعني بشكل مبسط ديال comment rédiger une lettre كونفونسيونيل، وعندنا فيديو اخر فيه امثله يعني مثالين كيوضحوا كذلك بشكل اكبر وبشكل اوسع. دونك عندنا هنايا لي كوردوني ديال ليكسبيديتور، هنا عندنا لي كوردوني ديال سكون ابل لو ديستيناتير يعني الشخص اللي غادي توصل بهذه الرساله هذه. دونك ا مسيو لو ديريكتور دي كوليج، الى السيد المدير المؤسسه او الاعداديه النور فاس، يعني هذه الاعداديه سميتها النور في مدينة فاس. اوبجي يعني مضمون او موضوع هذه الرسالة هذه، هاد لا دوموند هذه دونك سي دوموند دوتوريزاسيون يعني طلب سماح او طلب رخصة. دونك اوتوريزاسيون هي طبعا هنا بعض الكلمات اللي غادي نحتاجوهم، دونك هنا الشرح ديالهم يعني هنايا في هذه الرسالة هذه Monsieur le directeur، سيدي المدير، dans le cadre des activités في إطار الأنشطة culturelle الثقافية organisée المنظمة par notre établissement من طرف مؤسستنا pour fêter من أجل الاحتفال باليوم العالمي de la planète يعني اليوم العالمي لمجرتنا أو الكرة الأرضية أو كوكبنا، et au nom du club de l'environnement وباسم نادي البيئة de notre collège ديال المؤسسة ديالنا. je sollicite donc هنا le verbe solliciter كيعني demander. donc هاد الجملة هادي بالضبط أو هاد الفعل هذا هاد لو فيرب هذا هو اللي كيحدد ليا المضمون يعني لوبجي ديال هاد لا دوموند هادي ولا هاد لا لتر هادي. Je sollicite معناه je demande، mais غير هنا le verbe solliciter
يعني لو نيفو ديالو إلا بغينا نقولو سي ان نيفو سوتوني بمعنى نيفو دو لونغ، يعني المستوى فيه نوع من الأدب، فيه نوع من التواضع ما إلى ذلك. Votre autorisation, je sollicite votre autorisation pour accueillir، يعني أطلب من سيادتكم السماح لنا أو الترخيص لنا pour accueillir من أجل، donc accueillir c'est recevoir يعني استقبال 4 membres de l'association française، يعني 4 أعضاء من جمعية فرنسية، يعني هنا دو غيمي معناتها الاسم ديال هذه الجمعية، دونك اجير بور لا بلانيت. طبعا لو فيرب اجير يعني هذا الاسم ديال هذه الجمعية، دونك اجير كتعني فير دي زاكسيون كي انيمرون يعني الذين سينشطون، دونك يعني في الفيتور سامبل لو فيرب انيمي ان اتولي دو ريسيكلاج. طبعا غادي ينشطوا لينا ماذا؟ ان اتولي يعني ورشة دو ريسيكلاج يعني عملية إعادة التدوير أو معنيتها عملية كيفية استغلال المصادر، أو من أجل طبعا نقصوا من التبذير ديال الموارد الطبيعية. بوغ لي زيليف، طبعا من هاد لاتولي دو ريسيكلاج موجه إلى تلاميذ دو نوتر كوليج ديال مؤسستنا. سيت اكتيفيتي يعني هذا النشاط اللي هو atelier de recyclage qui va être animé par les 4 membres de l'association française الاسم ديالها agir pour la planète. وطبعا حنا هاد لا ليتر هادي، هاد لا دوموند هادي كنكتبوها للسيد المدير ديال المؤسسه ديالنا باش يسمح لنا، لان الامر فيه نوع من المسؤوليه، وفي يعني امور بحال هادي ضروري من اوتوريزاسيون. cette activité هذا النشاط vise à sensibiliser يعني يهدف إلى sensibiliser يعني توعية les jeunes شباب à la protection de l'environnement بحماية البيئة et à l'importance وكذا الأهمية du trait des déchets. alors trait des déchets معناتها فرز وعزل المتلاشيات et du recyclage طبعا إعادة التدوير أو إعادة الاستعمال dans la préservation في يعني الحفاظ أو حماية إلى sauvegarde دي ressources naturelles، حفاظ والحماية على أو المحافظة على الموارد الطبيعية. cet événement هذا الحدث aura lieu le 22 avril، يعني هذا الحدث سينظم يوم 22 أفريل. طبعا 22 أفريل من 2018، لأن طبعا لا لتر تكتبات في لو 22 سبتمبر 2017، وطبعا هنايا لو 22 افريل يعني باش حنا نديروا الاستعدادات، وكذلك الامور تمشي يعني كما هو مخطط لها. دون لا كور دي كوليج، دونك هاد ليفينمون غادي يكون في الساحه ديال المدرسه ديالنا. جو تيان ا فو بريسيزي، يعني جو تيان ا فو بريسيزي بمعنى أعلمكم كذلك أو أوضح لكم كذلك que يعني لمن هاد vous c'est le directeur bien sûr. Je tiens à vous préciser que la participation à cette manifestation أن مشاركة في هاد manifestation، donc manifestation كذلك كتعني événement في هاد الحدث concerne يتعلق الأمر ب essentiellement بشكل أساسي les élèves de la 3e année، يعني كيهم تلاميذ الثالثة إعدادي، يعني تلاميذ الكاتريام اني. لو نومبر ماكسيموم دو بيرسون اتوندو، يعني العدد الماكسيموم يعني الأقصى ديال الأشخاص المنتظر، يعني أنهم غادي يحضروا وغيكونوا اي استيمي ا 10، دونك دي بيرسون 10 ديال الأشخاص. طبعا هنا سا سي إلا بغينا نقولوا هضرنا شرحنا على يعني شنو غادي يوقع، يعني الحدث وطلبنا لوتوريزاسيون، وعطينا بعض التفاصيل اللي كتعلق بهذا الحدث هذا، مثلا شكون هذه الجمعيه، الاسم ديالها، وقتاش غادي يحدثوا، وشنو الهدف او اللي بغينا نقولوا الهدف من هذا يعني الزياره ديالهم، وكذلك شنو هو الحدث اللي غادي يتنظم. vous trouverez ستجدون 6 جوان مرفق
la liste des personnes mandatées يعني لائحة ديال الأشخاص mandaté ça veut dire désigné يعني الأشخاص اللي غاديين يتكلفوا أو الأشخاص اللي مشار إليهم أو الأشخاص pour assurer la bonne organisation de l'événement يعني من أجل تأمين التنظيم الجيد لهذا الحدث et leurs coordonnées وكذلك معلوماتهم يعني النمرة ديال التليفون ومعلومات أساسية خصها لأن السيد المدير هذا الأمر أن الكوليج من مسؤوليته وأي شخص يعني غادي كيف تنقولوا غادي يدخل لهذه المؤسسة خاص يكون يعني كيعرف معلومات مسبقة ويكون الأمر كيمشي يعني بطريقة طريقة المسؤولية. Je reste à votre disposition. أنا يعني أبقى رهن إشارتكم pour tout renseignement من أجل كل معلومة أخرى complémentaire que vous jugerez utile يعني أنتم محتاجين لها. مثلا إلا كان هاد لو بروجي هذا في هذه الظرفية هذه طبعا الظرفية ديال كورونا ما إلى ذلك يعني من طبيعي أن السيد المدير غادي يطلب لهم أن واش هاد الناس هادو ils sont vaccinés أو لا دونك هنا يقدروا يعني على حسب كل ظرفية وعلى حسب الوضعية يعني كيكون داك ليشانج كتكون ديك لا كوريسبوندونس باش طبعا يوصلوا لاتفاق نهائي أو يوصلوا لتأكيد نهائي ديال التنظيم ديال هذا الحفل هذا أو هاد ليفينمون هذا. Je vous prie pardon dans l'espoir d'une réponse favorable في انتظار أو في أمل يعني أن تجيبون إجابة يعني favorable معناتها acceptable دونك هنا agréé يعني accepté و favorable يعني acceptable يعني مقبول. Je vous prie d'agréer Monsieur le directeur سيدي المدير l'assurance de ma considération distinguée c'est-à-dire عبارات الاحترام والتقدير. أشرف ناصري طبعا هاد أشرف ناصري هو l'expéditeur وهنا سي آخر حاجة سي لا signature وهنا عندنا ان بي جي alors un PG c'est-à-dire pièce jointe يعني وثائق أخرى سترفق بهاد لا لتر هذه اللي هي عبارة عن demande d'autorisation. طبعا هاد لي بيس جوانت شنو هما غادي تكون واحد اللائحة ليست افيك كوردوني لائحة ديال هاد العشرة الاشخاص واي شخص عنده علاقة بهذا الحدث هذا زائد لي كوردوني ديالو يعني المعلومات الاساسية ديالو. طبعا بعد ما قرينا وفهمنا شي شوية لا لتر طبعا هاد الكلمات هادو غيساعدونا على كذلك نزيدو نفهمو اكثر. دابا غادي ندوزو التكست ديال لا باج 15 نشوفوا لي كيسيون نشوفوا كذلك حتى لي ريبونس ديالو. دونك عندنا سي vous voulez عندنا une autre lettre donc هنا عندنا FES le 3/1/2018 donc ça c'est le lieu et la date. cher ami Rachid عزيزي أو صديقي العزيز رشيد salut مرحبا. Je t'écris cette lettre pour te demander une faveur. أنا أكتب لك هذه الرسالة من أجل alors demander une faveur donc c'est service يعني أطلب منك خدمة. Cette année هذه السنة à l'occasion de la journée mondiale de la planète بمناسبة اليوم العالمي ديال كوكبنا أو ديال كوكب الأرض qui aura lieu le 22 avril يعني اللي غادي يتنظم نهار 22 avril. Je compte réaliser un film éducatif. أنا أنوي تحقيق أو فعل عمل un film éducatif يعني فيلم تعليمي intitulé العنوان ديالو l'eau source de vie أن الماء مصدر الحياة. qui a pour but هذا الفيلم اللي العنوان ديالو لو سورس دو في يعني الهدف ديالو دو مونطري انه يبين لامبورطونس الاهميه دو لو ديال الماء اي لي ريسك والاخطار دو غاسبياج بمعنيتها دونك غاسبياج هي بيرت يعني التبذير.
de cette richesse ديال هذه الثروة. علاش؟ لأن الماء طبعا ثروة طبيعية ومصدر طبيعي. sur la vie de tous les êtres vivants، يعني على الحياة ديال جميع الكائنات الحية de la planète ديال هذا الكوكب. puis-je utiliser ta photo nommée puis-je؟ أيمكنني، دونك هنا puis-je يعني هذه طريقة باش نبوزيو une question. طبعا parmi les كيف تنقولوا باش كنبوزيو une question كنديرو ce qu'on appelle l'inversion de sujet. طبعا هنا هذا le verbe pouvoir، donc هنا عندنا je، donc هنا puis-je utiliser أيمكنني استعمال ta photo الصورة ديالك nommée يعني اللي انت مسميها ديزير الصحراء، دونك ديزير يعني صحراء. publier يعني المنشورة، يعني هاد الصورة اللي نشرتيها sur ton blog يعني في البلوج ديالك. mes photos souvenirs يعني صور ذكريات. je m'en servirai سأستعملها comme arrière-plan يعني كخلفية، arrière-plan معناتها خلفية pour le montage d'une séquence vidéo من أجل طبعا تركيب أو إنشاء أو تكوين أو تشكيل ماذا une séquence واحد المقطع فيديو، مقطع من فيديو. merci d'avance شكرا مسبقا. à plus أشرف يعني إلى اللقاء صديقك أشرف. طبعا هنا هاد لا لتر هادي c'est une lettre bien sûr c'est une lettre personnelle. عندنا les questions. je complète le tableau suivant à partir des deux documents en utilisant des phrases complètes. طبعا غنحاولوا نجاوبوا على هاد الأسئلة هادو. انطلاقا هنا عندنا ان تابلو فيه لتر 1 et لتر 2. طبعا لتر 1 et لتر 2. لتر 1 هي اللي قرينا قبل من هذه، ولتر 2 هي هذه. دونك اول حاجه غادي نجاوبوا على l'expéditeur. دونك l'expéditeur c'est la personne qui écrit et qui envoie et qui émettre la lettre، يعني اللي كيرسل لا lettre. طبعا بالنسبه لا lettre الاولى عندنا الاسم سي اشرف ناصري. بالنسبه لهاد لا lettre هذه سي اشرف. بالنسبه لو ديستيناتير يعني المرسل اليه، طبعا لا لتر الاولى عندنا مسيو لو ديريكتور يعني مدير مؤسسه النور. بالنسبه لهاد لا لتر هذه يعني لا لتر 2 عندنا سي اشرف، عفوا سي رشيد. لو جونر دو ريلاسيون كي unit لو ديستيناتير à l'expéditeur. طبعا نوع العلاقه اللي كتربط ما بين المرسل والمرسل اليه. طبعا في لا لتر الاولى donc une relation administrative, une relation officielle ou là une relation formelle ou là une relation conventionnelle يعني كتبقى نفس المعنى. بالنسبة لهاد لا لتر هادي une relation d'amitié amicale يعني صداقة وود. بالنسبة لدات دو ريداكسيون دي لتر يعني تواريخ أو تاريخ كتابة الرسائل. بالنسبة للرسالة الأولى le 22 septembre 2017. هاد الرسالة هادي le 3/1/2018 donc la date. بالنسبة لي lieux de rédaction des lettres يعني الأماكن منين تكتبات أو فين تكتبات هاد الرسائل. طبعا الرسالة الأولى أفاس والرسالة الثانية كذلك أفاس. donc ça c'est une coïncidence bien sûr. et même أن إلا لاحظتوا أن la date ديال l'événement ديال اللي مذكور في الرسالة الأولى هو نفسه اللي مذكور في الرسالة الثانية اللي هو 22 أفريل. Donc هنا je compare question 2 je compare les informations sur l'expéditeur dans les deux lettres. طبعا غنقارنوا المعلومات ديال l'expéditeur ديال المرسل في الرسالتين بجوج. nom de l'expéditeur nom معنيتها الكنية ديالو يعني اللقب ديالو واش مذكور. طبعا بالنسبة للا لتر الأولى اللي هي لتر ادمينستراتيف عندنا الكنية ديالو ناصري. طبعا سميتو أشرف الكنية ديالو ناصري. بالنسبة لا لتر 2 اللي هي هاد لا لتر هادي عندنا فقط يعني إلا بغينا نقولوا الاسم أشرف وما عندناش الكنية ديالو. يعني هنا نو مونسيوني معنيتها ما كتكتبش وما كايناش. برينون دو ليكسبيديتور يعني الاسم ديالو دونك عندنا أشرف كذلك اسم هنا أشرف بالنسبة لي دو لتر. لادريس ديال لا لتر الأولى
يعني ديال ليكسبيديتور ديال المرسل، طبعا لادريس ديالو 33 رue كرامة 30000 فاس. بالنسبة لا لتر الثانية طبعا لادريس ما عطيناش معلومات، فقط عطينا لا فيل دو فاس، وهذا الشيء طبعا انطلاقا من تاريخ او عفوا مكان كتابة هاد الرسالة. بالنسبة للتليفون طبعا نو مونسيوني في لي دو لتر، يعني الرسالتين بجوج ما مذكورش فيهم رقم الهاتف. بالنسبة لادريس ميل طبعا الرسالة الأولى ادمنستراتيف، يعني هادو معلومات كتبقى معلومات اللي هي يعني مفيدة إلا كانت، ولكن ليست ضرورية مي مفيدة إلا كانت. طبعا كنهضر هنا على الرسالة ادمنستراتيف. بالنسبة للرسالة بيرسونيل ما تيكونوش هاد المعلومات هادو. علاش؟ لأن الرسالة بيرسونيل يعني ما بين أصدقاء قراب بعضياتهم ما إلى ذلك، ما يحتاجوش هاد الأمور هادي. بالنسبة لا سيناتور ديال لا لتر الأولى اللي هي لا لتر ادمنستراتيف ولا لا لتر كونفونسيونيل ولا فورميل ولا بروفيسيونيل، دونك سي أشرف ناصري، وهنا ان سيناتور يعني توقيع. طبعا هنا كيكتب الاسم ديالو بوغ ايدونتيفي كو هاد لا لتر هادي يعني هو اللي رسلها. وبالنسبة ل اون لتر بيرسونيل دونك هنا عندنا فقط كتابة الاسم هي أشرف. دابا غادي نشوفو دي كيسيون اي لي ريبونس ديال لا باج 16. توجور لو ليفر باركور 3e année cycle secondaire collégial. Question 3, je compare les informations sur le destinataire dans les deux lettres. طبعا الفيديو عفوا الديابو اللي قبل من هذا قارنا المعلومات اللي عندها علاقة بالاكسبيديتور المرسل. دابا غادي نشوفوا معلومات عندها علاقة بالمرسل إليه. lettre 1 et lettre 2. donc nom du destinataire non mentionné يعني ما كاينش الاسم ديالو، كذلك لا lettre 2 ما كاينش الاسم ديالو، يعني يمكن نقصدو لو نون يعني الكنية ديالو. برينو دي ديستيناتير يعني الاسم ديال المرسل اليه. بالنسبه للرساله الاولى ما عندناش، ما مكتوبش، يعني ما كاينش، ما تيتعطاش. علاش؟ لان حنا في الرساله الاولى كاتبين اون لتر يعني دوموند دوتوريزاسيون للسيد المدير، ما كيهمناش الاسم ديالو وما خصناش نكتبوا الاسم ديالو، لان هنا كنتعاملوا معاه على اساس انه ستاتيو سوسيال، انه ريبريزونطون، انه ديريكتور ديال واحد المؤسسه، وما كنتعاملوش معاه بشكل شخصي، يعني كنتعاملوا معاه بشكل رسمي. هذاك الشيء علاش كتسمى اون لتر اوفيسيال ولا كونفونسيونيل ولا فورميل. هو فقط المدير، يعني الشخص الذي يمثل قانونيا هذيك المؤسسه اللي حنا كنتعاملوا معها. لو ستاتيو سوسيال دي ديستيناتير دونك ان ديريكتور. بالنسبه لهنايا لا لتر بيرسونيل نو مونسيوني يعني ما مرشرش له. ادريس دو ديستيناتير يعني العنوان ديال المرسل اليه. طبعا هنا هذا المدير فين كيتواجد؟ كوليج النور فاس. علاش؟ لان حنا كنتوجهوا له يعني مساله رسميه وماشي مساله شخصيه. بالنسبه لا لتر 2 نو مونسيوني يعني ما مشارش له. بالنسبه لا كيسيون 4 je repère à partir de la première lettre les informations données dans chaque zone. طبعا هنا هذا عندنا هنايا ان كادر يعني شكل فورم ديال اون لتر. هنا عندنا دي بلوك، عندنا دي بارتي يعني بلايص، كل حاجه عندها معلومات او وديك المعلومات اللي كونستيتيون اللي كتكون ليا اون لتر كونفونسيونيل ولا اون لتر ادمينستراتيف ولا اون لتر اوفيسيال. طبعا كل كارو غادي نحطو فيه المعلومه الاساسيه اللي خصها تكون. دونك بالنسبه لهنا عندنا عندنا الرساله كتكتب في ورقه يعني كتكون تنقولوا بيضاء. من بعد هنا كنكتبوا لي كوردوني دو ليميتور يعني المرسل اللي كيرسل الرساله كيكونوا المعلومات ديالو. من بعد تنكتبوا لو ليو اي لا دات ديكريتور المكان والزمان الكتابه الرساله. من بعد لي كوردوني دو ديستيناتير يعني المعلومات ديال المرسل اليه. من بعد لوبجي دو لا لتر يعني المضمون ديال هاد الرساله. طبعا فورمول دابيل يعني عباره الترحيب وعباره التحيه. وهنا عندنا لو كور دو لا لتر سيتادير لو تكست اي لو كونتوني دو لا لتر المضمون.
وطبعا هنا هذا المضمون هذا خصو يعكس هذا لوبجي ديال هذا لوبجي اللي كاين هنا. Et après, une formule de politesse يعني عبارة ديال كيف تنقولوا عبارة ديال الختم أو عبارة الاحترام والأدب. et la signature. وفي الأخير طبعا عندنا هاد لابارتي هادي فين تيكونوا دي بيس جوانت، سيتادير كيكونوا معلومات، ملحوظات، أشياء يشار إليها أو الأشياء اللي غادي نرافقوها بهاد الرسالة ديالنا وهاد الطلب هذا. دونك المعلومة كنكتبو هنايا لأن كنسينيفيو لي دوكيمون اللي غادي نرافقو بهاد الرسالة هادي إذا كانت دي دوكيمون. دونك لا كيسيون 5 j'explique le sens des initiales PG à la fin de la lettre. دونك عندنا هنايا كتكون PG ça veut dire غادي نشوفو ونشرحو شنو هي معنية PG. دونك PG معنيتها signifie des pièces jointes يعني وثائق أخرى مرفقة. ce sont les autres documents الوثائق الأخرى أو لا لي فوتو أو أي شيء يرافق هذه الرسالة باش يزيد يدعم المعنى ويزيد يكمل المضمون. mentionné dans la lettre طبعا يشار لهم في الرسالة. مثلا هنايا احتاجين أن نصيفطو مع هاد لا دوموند دي فوتو، غادي نكتبو هنا بي جي. دونك غادي نديرو دي فوتو دو شي حاجة أو لا دي دوكيمون أو أي حاجة من هاد القبيل. dans la lettre et qui doivent être joindre avec cette lettre. يعني غادي ملي غنبغيو نصيفطو هاد الرسالة هادي غنصيفطو معها هاد لي بيس jointes. question 6 je repère dans les deux lettres. طبعا هنا عندي بعض المعلومات وهنا غادي نحاول نستخرجهم من خلال الرسالة الأولى والرسالة الثانية. أول حاجة لو برونو بيرسونيل امبلويي بور سادريسي أو ديستيناتير. طبعا هاد لا لتر يعني اللي كتبها ان اكسبيديتور دونك رسلها لان ديستيناتير. طبعا استعمل في الوسط يعني في لو كور ديالها استعمل لينا واحد لو برونو بيرسونيل. دونك غادي نشوفوا شنو هو لو برونو اللي استعمل. دونك سي لو برونو فو. علاش؟ لان دائما في الرسائل اللي هي كونفونسيونيل ولا الرسائل اللي هي اوفيسيال طبعا كان ادمينستراتيف كنستعملوا الضمير فو. بالنسبه للرسائل الشخصيه كنستعملوا لو برونو tu. لا فورمول دابيل يعني عباره التحيه دائما مسيو لو ديريكتور، مدام لا ديريكتريس، يعني ديما الاحترام وديما ديك كنهضروا بلو ستاتيو يعني سوسيال ديال ذلك الشخص. بالنسبة لإن لاتر بيرسونيل شير أمي، شير مامان، شير فخير ما إلى ذلك. دونك يعني عبارات على هذا الشكل. بالنسبة لا فورمول دو بوليتيس فينال يعني بالنسبة للرسالة الأولى عندنا دون ليسبوار دو حتى الكونسيديراسيون ديستانغي. بالنسبة للرسالة الثانية عندنا أ بلوس يعني لأن أصدقاء أ بلوس هي اللي بحال كنقولوا بالدارجة تنتلاقاو او صاحبي فينك نشوفك كذا. دونك دو سون دي زيكسبرسيون اللي هما فاميليي يعني عندهم علاقه بصداقه وقرابه. بالنسبه ليكسبرسيون بور دوموندي اون اوتوريزاسيون استعمل لينا هنا جو سوليسيت وقلنا جو سوليسيت. دونك لو فيرب سوليسيتي معناتها دوموندي فوتر اوتوريزاسيون بور. بالنسبه بويج هنا ايمكنني ايتيليزي. دونك هنا استعمل لينا هاد العبارة هادي باش يعبر لينا على دوموندي اون اوتوريزاسيون. بالنسبة لو روجيستر دو لونغ ايتيليزي. لو روجيستر دو لونغ معناتها المستوى ديال اللغة اللي تستعمل في الرسالة الأولى اللي هي اون لتر ادمينستراتيف. طبعا سي لو نيفو ولا لو روجيستر سوتوني لأن دايوغ استعمل لينا الضمير فو. ثاني حاجة أنه ملي توجه للسيد المدير استعمل لينا سيدي المدير دونك الريسبي. وكذلك استعمل لينا او نيفو ديال لا كونجيغيزون الا بغينا نقولوا لو كونديسيونيل. واستعمل لينا عبارات يعني كتعبر على المستوى يعني سوتوني ولا لو نيفو ولا لو ريجستر افونسي ديال اللغه الفرنسيه. بالنسبه لا لتر 2 استعمل لينا يعني فاميليي لان قال له مثلا ا بلس يعني هاد ا بلس او لا مثلا استعمل لينا كذلك تو. واستعمل لينا عبارات سالو لان سالو ما يمكنش نقولوا للمدير سالو. طبعا سالو كنقولها للصديق علاش؟ لانه قريب لينا بشكل كبير. بينما يعني لو ديريكتور ولا اي شخصيه رسميه كنخليو ديك لا ديستونس ما بيننا وبينه. طبعا لا باج 17 غادي نشوفوا كذلك لي كيستيون اي لي ريبونس ديالها.
طبعا la question je compare les deux lettres pour dégager les points de ressemblance et de différence. نستخرج نقط التشابه ونقط الاختلاف ما بين الرسالتين. donc هنا PR c'est-à-dire point de ressemblance. au niveau de la forme على مستوى الشكل طبعا فين كيتشابهوا يعني شنو هي المكونات اللي كاينه في لا لتر ادمينستراتيف ولا لتر بيرسونيل. طبعا لو lieu et la date كاين فيهم بجوج لا فورمule دو بوليتيس لو كور دو لا لتر لا فورمule دو بوليتيس اي لا سيناتور. دونك هاد المعلومات او هاد المكونات كاينه في لي دو لتر. بالنسبه لبوان دو ديفيرونس يعني نقاط الاختلاف على مستوى الشكل. طبعا على مستوى الشكل بالنسبه لا لتر ادمينستراتيف فيها لي كوردوني ديال ليميتور الوغ كو في البيرسونيل ما كاينش ما خصهمش يكونوا. وكذلك ديال الديستيناتير الوغ كو في لا لتر بيرسونيل ما خصهمش يكونوا. فيها لوبجي يعني الموضوع ديال الرساله ادمينستراتيف بالنسبه للرساله بيرسونيل ما فيهاش. دابا او نيفو دي سونس على مستوى المعنى. دونك هنا في لا لتر ادمينستراتيف كنستعملوا ضمير فو وكنصرفوا الافعال في هذا الضمير هذا اللي هو فو. بالنسبه للتر بيرسونيل كنستعملوا تي وكنصرفوا الافعال في تي. بالنسبه للنيفو سوتوني بالنسبه لا لتر الاولى اللي هي ادمينستراتيف يعني المستوى د اللغه مستوى سوتوني يعني المستوى العالي المستوى الاخراني كيف تنقولوا يعني المستوى المجهد المستوى الادبي المستوى المتقدم. بالنسبه للمستوى ديال لتر بيرسونيل كنستعملوا المستوى فاميليي ماشي مشكل يعني فاميليي يفي بالغرض. بالنسبه لو كور يعني المضمون ديال الرساله مضمون الرساله او اللي بغينا نقولوا التكست يعني لو كور ديال لا لتر ادمينستراتيف تيكون يعني لونغ يعني فيه طويل فيه فقرات. بينما الكور ديال لا لتر بيرسونيل كيكون قصير فقط لانه بحال تيكون سو فورم دو ميساج ما الى ذلك. وبالنسبه لي فورمول ديال البوليتيس تختلف يعني الفورمول دابيل ديال اون لتر بيرسونيل مختلفه على اون لتر ادمينستراتيف وكذلك الفورمول دو بوليتيس او لا الفورمول دو كونجي او لا الفورمول ديال الختم. دونك هذه فقط بعض المعلومات او بغينا نقولوا اشياء اللي كتبين ليا نقط التشابه ونقط الاختلاف على مستوى الشكل وعلى مستوى المعنى. سي جو جوستيفي اعلل لومبلوا الاستعمال دي برونون بيرسونيل هذاك الضمير الشخصي امبلويي دون لي دو لتر اللي تستعمل في الرسالتين بجوج بور سادريسي او ديستيناتير يعني لو فوفوامون اي لو توتوامون. دونك هنا ملي كنقولوا فوفوامون يعني كنقصدوا فو استعمال ديال الضمير الشخصي فو. وملي كنقولوا توتوامون معناتها استعمال ديال الضمير تو. دونك في اون لتر اوفيسيال يعني رساله رسميه لو فوفوامون يعني الاستعمال ديال الضمير فو وقتاش كنستعملوه او لماذا كنستعملوه. طبعا معناه ان بوغ اكسبريمي لا بوليتيس باش نعبروا على الادب اي ريسبكتي ونحترموا لو كادر يعني الاطار دو لا لتر اوفيسيال ديال الرساله الرسميه. ريسبكتي لو بروتوكول يعني كنحترموا البروتوكول. طبعا البروتوكول هما بغينا نقولوا اولا لي نورم اولا لي كونفونسيون اشياء متفق عليها بشكل رسمي او بشكل دولي او بشكل شامل. دونك ريسبكتي لو بروتوكول دو لا كوريسبوندونس كونفونسيونيل يعني الرسالات الرسميه. لتر بيرسونيل بالنسبه لا لتر بيرسونيل كنقولوا لو توتوامون استعمال ديال تو ضمير تو pour exprimer plus de convivialité. طبعا tu يعني في نوع من ce qu'on appelle القرابة أو لا يعني تقارب et de rapprochement لأن ما بين الأصدقاء أو ما بين أمور اللي هي عائلية. طبعا ما كيكونش ديك الرسمية ديال سيادتكم أو سيدي أو سيدتي مي تيكون فقط يعني تتكون المعنى ديريكت. وحتى كذلك لو نيفو ديال اللونغ يعني المستوى د اللغة ولا الغوجيس تيكون فاميليي يعني مستوى اللي كيف تنقولوا اللي مفهوم ومستوى متقارب. علاش؟ لان تقدر يكونوا بعض الكلمات او يعني كتجمعك مع ديك الصديق ديالك تقدر تكتبهم له كذلك في الرساله ماشي مشكل. بينما في ان لتر اوفيسيال هاد الامور هادي الا استعملتيها كتعتبر انك غلط. نتمنى هادشي اللي شرحنا يساعدكم على الفهم ديال يعني ما معنى رساله كونفونسيونيل ومناش كتكون وما معنى رسالة بيرسونيل ومناش كتكون. وطبعا بالنسبة كذلك الناس اللي مازال عندهم لبس طبعا كاينين واحد دو 4 فيديو. طبعا كاين ان فيديو اللي فيها كومون ريديجي ان لتر كونفونسيونيل يعني الدرس.
طبعا بالتفصيل. وكاين كذلك فيديو اخر اللي فيه مثالين، يعني جوج الامثله ديال اون لتر كونفونسيونيل. وكاين فيديو كذلك على اون كومون ريديجي اون لتر بيرسونيل، وكذلك الامثله ديالها. قناه الفا تي بي فرونسي تشكركم على المشاهده ديالكم ديال هذا الفيديو هذا وجميع الفيديوهات ديالها، وتضرب لكم موعدا في فيديو قادم إن شاء الله. Merci et à très bientôt.